السلام عليكم شباب بنات. اليوم ويانا طريقة معرفة كلمة سر الواي فاي اللي احنا متصلين عليه. مثلا احنا متصلين على شبكة الجيران، مثلا هو انطاك الشبكة مال الجيران، او انت مكنك على شبكة الدار وما تعرف الكلمة مال السر يعني مالتها، تريد تعطيها لصاحبك مثلا كلمة السر، فهذا كله راح يصير عبر هذا البرنامج. شلون؟ مثلا هسه احنا متصلين على هاي الشبكة، انا هسه هاي الشبكة ما اعرفها. زين، اذا اريد ادخل على اعدادات الراوتر، يعني هي هاي الطريقة هسه الموجودة، تدخل على اعدادات الراوتر، تدخل الرمز، الاسم المستخدم وكلمة السر هي admin admin. زين، admin admin اذا هي مغيرة بهيج حالة ايش راح نسوي؟ ندخل على هذا البرنامج شوفوه قدامكم. مجرد ما تضغط على البرنامج هو تلقائيا راح يجيب لك الشبكات اللي هي يعني انت تقدر تتصل عليها وتقدر تحصل كلمة السر مالتها، يعني الشبكات المتصل عليها انت. كم شبكة متصل انت؟ مثلا 3 4 5. هسه انا ما عندي، بس هي هاي الشبكة قدامي، جعفر، هي اللي هي اسم الشبكة مالتي جعفر. نروح نرجع على البرنامج. اذا تريد تضغط على هاي عرض جميع الشبكات يطلع لك شكو شبكة داير ما دايرك، يعني مو بس هي هاي الشبكة بس، من تشيل الصح لا، تطلع لك بس الشبكة اللي تقدر انت تحصل رمز مالتها. مجرد ما تضغط على محاولة الاتصال، تضغط على root، انت رقم PIN مخصص ما عندك، يعني رقم الكلمة مال السر مالت، فتضغط بدون PIN مخصص. لاحظ انطفت الشبكة عندي مال الجهاز. راح يطلع لي هاي اسم الشبكة مالت جعفر، ال password مال الشبكة 1 1 2 2 3 3 4 4 اي. نعطيها نص كلمة السر ونروح نجرب نشوفها صحيح لو لا. نسيان الشبكة نعطيها، نرجع نتصل عليها مرة ثانية، نضغط تصل، عرض كلمة المرور، نجرب توصيل. واتصال ما عندنا اي اشكال، كل الاشكال بهذا البرنامج، برنامج مضبوط يعني، ولا حد يقول البرنامج ما اشتغل. اي مشكلة تواجهكم البرنامج خلوها بالتعليقات.